السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا نكمل مجموعة فيديوهات الميكانيكال سيل. هنتكلم دلوقتي على تقسيم الميكانيكال سيل طبقا لمجموعة عوامل. أول حاجة عوامل ليها علاقة بالديزاين بالتصميم بتاعه، أو عوامل تانية لها علاقة بعملية التركيب. فلو قلنا ديزاين، حاجة اسمها الفيس بالانس ريشيو، اللي هو تعادل أو النسبة ما بين مساحات الفتح والقفل على الفيس، هنعرفها بعدين، وشكل الفيس بتاع الميكانيكال سيل، نوع السبرينج اللي راكب جواه، شكل السكندري سيل اللي هي الاورنجات بتاعته، وازاي بنقل الحركة من العمود. عرفنا هننقل الحركة من العمود للقفص الكيج، ومن الكيج للحلقة الدوارة بننقله ازاي. طيب طريقة التركيب ممكن يبقى سنجل، يعني ميكانيكال سيل واحد او اتنين. الاتنين دول ممكن اتنين ورا بعض تندم، او اتنين ظهرهم في ظهر بعض، او اتنين وشهم في وش بعض، اللي هو فيس تو فيس او باك تو باك. طيب نبتدي بأول واحد فيهم، اللي هو البالانس ريشيو. ايه البالانس ريشيو ده؟ تعالوا نفهم كده بالراحة. لو احنا عندنا قاعدة قديمة اهو بتقول ان القوة بتساوي الضغط في المساحة اللي بيأثر فيها الضغط ده، يدينا في النهاية القوة. طيب لو افترضنا ان الضغط بتاعنا ثابت والمتغير هيبقى هو المساحة. طيب لو قلنا عندنا اسطوانة قدامنا اهي، اللي هو احنا هنا بنرمز لها بالسطح الدوار بتاع الميكانيكال سيل، اللي هو الصلبة او الكربونة زي ما بنقول ايا يكن المسمى. ده مساحتها من الناحية اليمين والشمال اسمها ايه؟ المساحة. طيب بمعنى كده لو الضغط ثابت هيأثر في الجنبين، الناحية اليمين والناحية الشمال، على المساحة ايه؟ يبقى هيتولد عندنا فورس، قوة اسمها F1 و F2. طيب بما ان المساحة ثابتة، يبقى اذا ال F1 هتساوي ال F2، يعني القوة المأثرة على الاسطوانة اللي قدامنا دي من اليمين ومن الشمال متساوية. يبقى الاسطوانة دي القوة عليها متساوية، يبقى مش هتتأثر بأي قوة خارجية. طيب تعالوا نشوف الشكل ده. لو احنا عندنا هنا مساحة اسمها A1، والمساحة الناحية التانية اسمها A2. لو افترضنا ان ال A1 دي هي الناحية اللي فيها السبرينج، اللي فيها السوستة بتاع الميكانيكال، والناحية التانية ال A2 هي سطح التلامس مع الحلقة الثابتة، يبقى عندنا A1 و A2. يبقى هيتولد عندنا قوة واحد F1 و F2. طيب لو المساحة ال A1 أكبر من ال A2، يبقى أكيد ال F1 أكبر من F2. يعني لو مساحة اللي في ظهر اللي ناحية السبرينج أعلى من المساحة اللي ناحية التلامس بتاعة الاتنين السطحين بتاع التلامس بتوع الميكانيكال مع بعض، يبقى معنى كده ان قوة القفل اكبر من قوة الفتح. طيب يبقى دايما هتبقى القوة محصلتها في اتجاه القفل. طيب ايه بستخدمه في ايه بقى البالانس ريشيو ده؟ البالانس ريشيو ده بستخدمه ان انا الحلقة المتحركة بتاعة الميكانيكال سيل بحاول اعمل تعادل للقوة المؤثرة عليها، علشان دايما اخلي في جاب ما بين الحلقة المتحركة والحلقة الثابتة، عشان تسمح بعملية التبريد زي ما شرحنا في الفيديو اللي فات، والا هيبقى مفيش عندي تبريد فالميكانيكال ده يتحرق. طب تعال نشوف كده. لو ده الهاوسنج بتاع الترومبة، وادي ركبت الحلقة الثابتة في الجلاند والمتحركة على العمود، وعندي السائل اهو جاي من ناحية السحب من ورا الامبيلر، ملى الغرفة كلها واثر على الجلبة من الظهر ومن قدام. تمام. يبقى المساحة دي اسمها ايه؟ مساحة القفل، الكلوزنج فورس، اللي هي من ناحية السبرينج بيساعد معاه. طب والمساحة دي اللي هي سطح التلامس ما بين الثابته والمتحركه، سطح التلامس بس اسمه ايه؟ ده الاوبننج فورس. يبقى دي الاوبننج اريا فهتولد اوبننج فورس، وهنا الكلوزنج اريا هتولد كلوزنج فورس. طيب ايه الموضوع ده بنستغله في ايه؟ زي ما قلنا بنستغله ان انا اقدر المساحات دي وما يتولد من القوة الناتجة عليها، اقدر اخلي الجلبة المتحركة تبعد قد ايه عن الجلبة الثابتة عشان عملية تبريد. فلو قلنا دي قوة القفل وهنا قوة الفتح، فقدرت ابعد الحلقة المتحركة عن الحلقة الثابتة عشان تديني عملية تبريد. طيب تعالوا نشوف كده اهو ازاي. شايفين السطح ده؟ هنا سطح الجلبة المتحركة عادل كله، فلما هتعمل تلامس مع الجلبة الثابتة هتعمل تلامس بمساحة كبيرة، فيبقى هنا مساحة الفتح كبيرة. طيب تعالى ايه التعديل اللي احنا عملناه؟ تعالى نبص كده. عايز اقلل الاري المساحة اللي بتولد قوة الفتح، فرحت جاي عامل ايه؟ شفتوا كده؟ رحت جاي مغير، عامل شفة، كلت جزء منها، فخليت مساحة التلامس صغيرة
جميل. تمام. تعالوا نشوف الموضوع ده ازاي. لو افترضنا ان الضغط عندي ثابت على الحلقة المتحركة، يبقى عندي في حاجة اسمها closing area و opening area. النسبة ما بين ال closing area على ال opening area بنسميها ال balance ratio. ادي ال closing area مساحة الفتح الغلق، وادي مساحة الفتح اللي هي ال AO opening. طيب يبقى ال balance ratio هو عبارة عن closing area مساحة الفتح، مساحة القفل على مساحة الفتح. طيب ايه بقى اهمية الموضوع ده؟ قلنا عشان يعمل خلوص صغير ما بين الثابته والمتحركه، فتدخل طبقه من السائل فيعمل عمليه تبريد. طب لو مفيش بقى، لو نسبه قوه القفل عاليه جدا لدرجه ان في تلامس مستمر على طول، المنطقه دي هيحصل لها ايه؟ هيحصل لها البالانس ريشيو هيبقى قوه القفل اعلى من قوه الفتح بكتير. يبقى معنى كده ان مفيش تسريب خالص لانهم هيلامسوا بعض باستمرار، بس معناها ان السطحين هيسخنوا وهيتاكلوا بسرعه جدا، يبقى عمرهم هيبقى قليل. طيب تعالوا نبص كده تاني اهو، برضو نفس الجزء المتحرك، الحلقة المتحركة في عندنا عليها حاجتين: قوة قفل اللي هي عبارة عن قوة الليكويد السائل اللي قلنا عليه بالضغط على المساحة، وقوة السوستة. طب وقوة الفتح هي عبارة عن قوة السائل اللي قلنا عليه هيخش ما بين سطح التلامس بس. طيب لو قوة الفتح بتساوي قوة القفل، لو تساوي بعض، يبقى ده بنسميه امبالانس. ليه؟ لان غالبا هيبقى السوستة تقفل اكتر، السوستة هتبقى زيادة في اتجاه القفل. طيب لو قوة القفل اعلى من قوة الفتح، يبقى ده هنسميه امبالانس برضو، لان معنى كده ان قوة القفل زائد السوستة اعلى بكتير من الفتح. طيب لو قوة القفل اقل من قوة الفتح، يبقى بنسميه بالانس. ليه؟ لان قوة الفتح هتبقى اعلى من قوة القفل وتحاول تعادل قوة السوستة كمان. طيب تعالوا نبص على الحالات بتاعتنا كده. ادي قوة مساحة الفتح وادي مساحة القفل، الاتنين قد بعض. شايفين ايه ازاي؟ زي اول صورة خالص شفناها. تمام كده، يبقى اسمه امبالانس. طيب لو جينا كلنا حتة من الحلقة، شلنا منها جزء اهو اللي هو المتخطط بالخطين الابيض، يبقى دي اسمها مساحة القفل ودي مساحة الفتح الاتنين. تمام، يبقى ده هنسميه هنا مساحة القفل اقل من مساحة الفتح اقل من مساحة القفل، يعني القفل اكبر، يبقى اسمه برضو امبالانس. طيب حالات جت منين بقى اللي احنا عملناه ده؟ شايفين المساحة دي اللي احنا كلناها، المساحة اللي عملناها بالخط الاحمر، وقصادها الناحية التانية كأنها اليمين عدلة الشمال، فبقت عندنا مساحة الفتح هي الخط الاسود ومساحة القفل هي الخط التاني، فبرضو ما زالت القفل اكبر، بس اللي عملناه كده ان احنا قللنا مساحة الفتح. طيب يبقى برضو اسمه امبالانس. طيب تعال نبص كده. لو عندنا الخط ده، الخطين دول كده احنا بنحاول نمثل الحلقتين بتوع التبريد كدوائر، اللي هو حلقتين مش التبريد، حلقتين التلامس بتوع الميكانيكال سيل، نقطة التلامس. لو قلنا دي كده الخطين اللي قدامنا دول هو نقطة التلامس ما بين السطحين. لو حطيناهم على بعض، حطينا كده لون وحطيناهم على بعض، هتبقى دي مساحة التلامس. طيب والخطين التانيين دول دي المساحة اللي في ظهر الحلقة المتحركة من ناحية السبرينج اللي بيتأثر فيها الضغط، مساحة الضغط أو الغلق. مين الأكبر؟ باينة جدا إن الأكبر مساحة القفل، يبقى هنا امبالانس. أهو أدي خط أهو خدناه عند أول سطح التلامس، وخط تاني عند نهاية سطح التلامس أهو، دي الكونتاكت اريا أو مساحة الفتح. تمام كده، اللي هو الاوبننج قوة الفتح. يبقى التلاتة دول اللي على اليمين دول كلهم بيفتحوا. الخطين التانيين دول ده القوة المؤثرة في ظهر الحلقة المتحركة اللي بتعمل مساحة القفل اللي هي الضغط، اللي هي قوة القفل. مين أكبر؟ هنلاقي إن القفل أكبر، يبقى اسمه unbalanced ratio. طيب تعالوا في الحالة بتاعت التانية دي كمان، لو قلنا إن مساحة الفتح هي الأكبر، إزاي؟ هنيجي في السليف اللي على العمود ونبيت الجلبة جواه زي ما احنا شايفين. السليف اهو عملنا له كتف، فبقى الضغط مؤثر فين؟ في السليف نفسه مش في الجلب. فتعال نشوف، ادي مساحة القفل بقت صغيرة وادي مساحة الفتح بقت كبيرة، يبقى مساحة الفتح اعلى من مساحة القفل، يعني قوى الفتح اكبر من قوى القفل، يبقى معنى كده ان ده اسمه بالانسد. ليه؟ حاولنا نعادل قوة السوستة كمان.
تمام. تيجي نمثلها لو حطينا لون وحطينا الحلقة المتحركة والثابتة على بعض عشان نشوف. الخطين دول هما بيمثلوا منطقة التلامس اللي هي الفتح، قوة الفتح. والخطين دول قوة الضغط او قوة القفل، تقريبا قد بعض، قريبين اوي من بعض. يبقى انا عندي هنا بالانسد سيل فيس. نكمل ان شاء الله في الفيديو اللي جاي.